مساء الخير على الناس الكل، مرحبا بكم الكل. اليوم باش نطيبوا مع بعضنا كمونيت الحم راس العلوش، والا نقولوا راس الخروف. به اول حاجة مش نعملها، خذينا كسرونتنا ومش نحطوا فيها اكا راس العلوش بالطريف بالطريف. هذه المرحلة الاولى. كيما تراو غسلناه مليح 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 وقصيناه، وتوا مش نحطوا عليه الماء كيما تراو الكيكه، ومش نحطوه يغلي على الغاز لين يطيب اكل اللحم هذاك، واللحم يولي نفصلوه عاك العظم، يعني اللحم يولي وحده والعظم يولي وحده. احنا نقولوا ساعتها طاب، باش نعرف كيفاش نفوحوا الكمونيه نتاعنا. باهي بعد ما سقيناه كيكة بالماء كيكة وغطيناه بالماء، مش نحطوه على الغاز ونخليوه يغلي لين كيما قلت لك نفصلوا اللحم على العظم. نمشيو مع بعضنا توا ونحطوه يطيب. باهي يا سيدي، توا بعد ما فصلنا اكل اللحم نتاع الراس على العظم، مش نحطوه يتقلى تو. باهي حطينا سيدي شوية زيت ومش نحطوه هكاكا كيما تراو هنا ما غير عظمها، نحينا العظومه كلهم ما غير عظومه. كان الكرعين هذوك ندخل بالعظوم يتنحاو. تو نحطو فوق منه هذوما 3 روس بصل ماهمش كبار، ومش نحرقوه ونخليه البصل يذبل. كيما تراو حطيناه على الغاز ونحطوا له كعبات الرنده ذوما، ونخليه. حطينا قشات بطاطا كيما تراو مع البصل، هانا خذا وجه زاده. تو باش نبداو نفوحو فيه. خذيت الثوم ونحركوه، وتوا مش نحطو الطماطم. بسم الله. كمونية تحب الطماطم، هذيك مغرفة وهذه 2. توا باش نحطو عاك الطماطم، فلفل احمر، ملح، كركم، فلفل اكحل، هذه هي فحاتو، ونحركو كل مع بعضو. وما ننساوش نحطو 2 وريقات رند. على فكرة يا جماعة اللي يحب يحط الحمص يحط. باهي نسقيها ونخليها توا تطيب فوق الماء متاعها لين توا ترى الماء متاع الكمونية يولي خاثر، وكل اللحم يطيب بالطبيعة ما يقعدش هكاكا، ويعطي بنا ويطلع كريحة الفيحة متاع الراس. على فكرة راني كي غليته بزعته كل ماء ذاك باش ما تكونش قوية، خاطر فما عباد يصبوا كل ماء اكلي يغليو فيه الراس. لا اني بزعته على خاطركش يخلي كيما نقولوا الماكلة ياسر قوية ما تنجمش تاكلوا، وانتم تعرفوا الراس قوي بطبيعته. نزيدو نسقيها ونغطيها ونخليها. خذينا قرينات فلفل ومش نقسموهم كيما تراو هكاك. خليه يعطي البن في المرقه متاعنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وتوا غدانا هوا حضر تبارك الله. هذه الكمونيه متاعنا شو محلاها شو ما بنها. كان عجبتكم ما تنسونيش وخيتكم في ال like، وتعملوا لي abonner، وفي نفس الوقت تعملوا لي تعليق مزيان كيفكم. راني اني ما نتقدم في القناة متاعي الا بدعمكم انتوما ومحبتكم انتوما. ربي يخليكم ليا، وباذن الله نقدموا جديد. وتو نقول لكم ان شاء الله في محتوى جديد، نقول لكم bye bye وبسلامه.